اكو ناس تريد يعني تريد تقطع علاقتك او يريد يقطع علاقته وياك فيضطر يخلق سبب يعني يتحجج يقول اذا رايت تخرب لا تدور اسباب اذا رايت تخرب لا تدور اسباب قاطعهم لربعك واقفل ابوابك وعلي لا تتحجج سولف المضمون ترى بغير الشمع قد تام محرابك نارك مو سعيره ولا دفوهم بيك ولا قطجاني منك غير عطابك يا غصن وتغير من على التوراق تبيع اللي سقاك وتحب حطابك عيبك صرت تعشق شوفت اللاحوب وخويك لان صادق تنهش بنابك وتنسى اللي يوقف وياك وقفة حيد دفع سود الليالي وغمض اهدابك على الحافك حلو لما انتمد رجليك ومو كل عيب عندك تستر ثيابك ولا كل من ضحك لك يوصل اخر شوح ولا كل من سكت بقفاك يغتابك طالع عن يمينك والشمال انساه واحذر حيل منهم واحسب حسابك لا ترفع الحال وتنصب المرفوع بحر بين اخوتك صح اعرابك يا خال اللي شراك ضروب غبش يبيع وعصاك اللي بيمينك تصفى ضرابك دنيا شوكت دامت حتى بيك الدوم يفتر الوقت ويدور ديلابك عاتب بالوجه مثل الصدب صحبان اعتاب بالظهر ما يليق باصحابك واذا رايت تخرب لا تمرحن حيل غربل كل محيطك وانتق احبابك من دلتك ابد لا تخاف والفنجان واحذر لا يود علوم صبابك وخلك ذيب يطرد ويقطيع ذياب ليش تصير واوي شيامهش يمهش جابك ليش تصير واوي يمهش جابك في وحدة كانت ما تؤمن بالحب وواحد أيضا كذلك بس البنت شافت من لفت نظرها وحرك فيها ما هو كامن فقالت له كنت ما صدق كلام الناس بالحب والقدر لو جاب لك محبوب صدفة وكنت لما تغيب الشمس أغيب وتحضن آمال الوسادة حتى تغفى أنت من وين طلعت قبل كاني ما عشت زهرة قبلك وسط صحراء والعطش فتني ومتت لكن أنت من نجيت رفت عيوني وبكيت مدري والله صار بيا من علي سلمت هو جاوبها قالها أني هم قبلك أني هم قبلك حزينة الصفنة بي وعيني نجمة وتيه الدرب المدار بنص محطة وخلصت عمري وحيد شاب راسي ولا لحقت آخر قطار وكنت أحس عمري حقيبة بلا كفوف غاب صاح أني هم قبلك حزينة الصفنة بي وعيني نجمة وتيه الدرب المدار بنص محطة وخلصت عمري وحيد شاب راسي ولا لحقت آخر قطار وكنت أحس عمري حقيبة بلا كفوف غاب صاحبها وبقت برض المطار وكان وياي الوقت مو راضي يمشي وقمت ما ميز الليل من النهار ش عنده وياي السهر ما كنت أنام كان لاحقني ولا ليطلب نثار جربت معمل غرق والروج عالي وجربت بعد التفاؤل انكسار وجربت يا معتذر من غير داعي والناس ما تملك ثقافة الاعتذار ويا مع الربع شلت كومة ذنوب
وتالي خذلون بوزر طببني نار. باختصار باختصار العمر من قبلك فضيع، وهذه قصتي يا حياتي باختصار. ولما شفتك مطرت الدنيا عواطف، وربعت صحرا المشاعر بالخضار، والخريف بعنفوانه ويانا حاضر، والشمس في التيلة تلعب بالزغار وياك، حسيت الفرق بين المواسم وبين بلور الثلج والانصهار، وخلصت المأساة ودراما المتاعب مسرحية، وخلصت انسد الستار ورجعت الأزهار تمل المزهرية، ونفضت ونفضت رفوف الكتب كل الغبار، وصورتي كانت وسط بيتي حزينة، حضنت من الفرحة أطراف الإطار. أنت من هاليوم وحدك شهرزادي، واني وحدي بعينك أنت شهريار. يا حلات البسمة من أجمل شفات، ويا جمال الأبيض الشاب سمار. يا قراري يا قراري اللي اتخذته بكل قوايا، والحمد لله على هذا القرار. اتبع عرين الأجودي وين ما كان، واحفظ أثر علمه ودور وصاته، واحذر تخاوي لكردي لن خوان. يا ذيك في كذبه وسلوكه ورداته، الله عطاني من المطاليج صحبان، حتى وانا مبعد يبين غلاته، ينشد وهم حالنا بكل الأحيان، يدعي لنا في صمته وفي صلاته. والله بلاني من الأرحام بإنسان، الداب الأسود ما يسوي سواته، يكفيك شر البعض لا صار شيطان، تشوف فيه إبليس ببشع صفاته، ظهر الكديشة فارق عن الأحصان، أبرك علينا جفوته أو جفاته، ولاني قليل الشر والعين ميزان، أحشم كرام الناس دون الشماتة، آمنت أن البطن يلهيس بستان، وآمنت يوسف ما هفنا خواته، والزايدة في داخل الجوف مصران، والما يعرف الحر يطلب شواته، من عاش عاله حتما يموت يعان. يا نعلبو ذا شاربك في دناته، اللي يشوف الدنيا قروش وثمان، وش هي حياته وكيف تخلص حياته، من كان فعله للمناجيد عنوان. افصخ رشمته ولا افصخ رشمته، واهجره ليه مماته، وادعس على راسه إذا صار ثعبان، وادفن عظامه لجل تامن أذاته، وإن كان زادك نمح بيموت فحطان، ما ينعدل ذيل العوج أو لهات بعض البشر، داوه قطيعه وحقران، مبخوت من نقه ثيابه وعباته، تبقى الحشيمة بالعرب دوم عرفان، وتصبر على المخبول لجل بهاته، لا تنتظر عقول يعطيك رمان، ولا تحسب الحنظل يشبعك نباته، واشكر نعيم الله في كل الأزمان، واخشى عذابه والبقى في رجاته، وترنب الريع الأجاويد يا فلان، تموت ما توصل فعوله وعطاته. لم حلوات الشفايف وانطقيها كلمة، وتأملها منك من زمان، كافي تخفين المشاعر واظهريها، سنين واحنا نراوح بنفس المكان. قول أحبك قول أريدك رددديها، وحسسي قلب ومهاية ورعان ووهام طاووس. يا شين يا شين طار السرج في جنب الجلال، تفرق مع حذف الحصى رمية القوس، يا شين من ربعه على الفخر تمثال، أهل الطويل اللي لهم فعل ملموس، أهل العلوم الكبيرات الجزال، من لابتن تغرف من الدم بالطوس.
ازقى عيوني شوفت وجهك اليوم وبوس جروح قلبي خاطر الطيب. انا بلياك خلص الليل محروم تغيب الروح لما شمسك تغيب. بقايا الخجل عنده رجل مهزوم وصمتش قد يقول لك كافي تعذيب. تدري انت رحيقك بي مختوم اهز جذعك يفوح المسج والطيب. لحد يمتى اخلص العمر باللوم يرجف عظم ضلعي كافي تثريب. انا الجوعان شوقك ودع الصوم وانا صغير وتارس راسي الشيب. اقرا احوال وجهك واصغى مفهوم وطيعك مثل زير ويتبع كليب. بي طباع باز ويعشق الحوم وعنده اخلاق راعي ويكره الذيب. اش عجب ما شفت حالي واني مفطوم نشب وقت الملاقة وشخصك نهيب. اريد احكي احبك واحس مكتوم ورد اسكت وخاف ان تزعل وعيب. يبو طول العنود وشف حلقوم ويبو رمش اللي يخط طحل المكاتيب. انا بلياك قالوا عني مرحوم وانا الشابت وانا الخابت ظنوني وما وانا الصيب. انا الخابت ظنوني وما وانا الصيب. انت كل عقلك تطلعين بسلام الناس فقرة ومن تشوفك تنصدم. يلي طولك فتنة والوادم صيام ويلي حسنك قاضي يبر المتهم. يا بختها القذلة فوق الخت نام ومن تكفيها أحس بيه تنهجم. بيه مشيك والأرض صار انسجام طايرة على القاع مشياتك رسم. ساقك بلونه صفع بيض النعام مرمر ومصقول ومبرم برم. والخصر يشكي الحمل فوق الحزام ينفجر في أي لحظة كلغم. والشفايف كرزة والنظرة سقام والجذع ثابت مثل جذع القلم. لا حمل مثلك يمن أو شاف شام ولا عرب مثلك ولا بمثلك عجم. تروح لك فدوة شلع كل الأصنام اللات والعزة ومعاهم كل صنم. انت شي وكلوج جوري لو خزام لو مسج لو عنبر بدمك لزم. تشعشع بنورك مجرات الظلام. الوالدة شو كانها متنسية بنجم. ينكسر قلبك على طار الأيتام واني والله يتيم إذا عندك علم. تشعشع بنورك مجرات الظلام. الوالدة شو كانها متنسية بنجم. ينكسر قلبك على طار الأيتام واني والله يتيم إذا عندك علم. من تمرين الخلق كلها قيام تاخذ استعداد وتردد قسم. هذه شنه الهيبة يا معودة حرام. هيبتك ما صادفتني ويا الزلم. أعذب من النسمة واهدى من الحمام واسرع من الطلقة واقسى من السهم. واهذب من المهرة من تطرد يمام وطيب من الطيب لو قلت الكرم. من يجور الليل وصفا بالغمام أبكي حسنك من رقبتك للقدم. وابقى حاضن صورتك قبل المنام بلكي الله وطيفك يمرني بحلم. المطار اليوم شفت الياسمين يطوي في عوده ويحضر للسفر شارد افكاره ويلوح باليمين. ولون قل جدمة يهب منه العطر وفي ظلال عبيته غصانه تلين. اغزيل ويلعب على جال النهر اقبل واقبل على ايام اليقين. وشعشع اللولو على ابواب الثغر قال لي انت فلان يا رب المعين. يبتسم حظي وهو معبس دهر قال لي مسهرني في صوتك سنين. وقال لي معذبني نثرك والشعر وقال لي مبهرني. طبعا هاي القصيدة ممنوع بس اقراها بالامسيات ما قادر انزلها على صفحات.
وقال لي معذبني نثرك والشعر، قال لي مسهرني في صوتك سنين، وقال لي معذبني نثرك والشعر، وقال لي مبهرني وصفك للحنين، وقال لي ذوبني ذوبني نظمك والصور، استرسل بحكية وانا مثل الجنين، لا حول لي غير اسمع وانتظر شخص بصاري على سور العرين، وفيني صولة غازي واطماع تدر، وفيني حسرة ضايع وشوق السجين، غير عض الناب بالناب وأزر، انزوينا انزوينا احنا ونسينا مسافرين، وابتعدنا ولا درينا بالبشر، يحكي ونسمع الحكية كل فطين، يحكي ويحسس على اطراف الشعر، لين حان الوقت نادانا الظنين، وقال هذا آخر نداء للسفر، طاح نور الشمس ويرد الجبين، وغيم الحاجب على الرمش ومطر، قال الله وياك حنا موادعين، يا عساها الصدفة جمعتنا عمر، سلم سلم وصافحني عود الياسمين، راح عني راح عني وعاف في يد العطر.